sont sérieux، عارفين على شنو قادمين. الحمد لله البدن يجاوب، لقينا وقت باش نريكوبيريو من voyage بتاع دبي. توا concentrés 100%، و physiquement الحمد لله لاباس، و mentalement الناس الكل حاضره ان شاء الله. نعرفوا les trois matchs ياسر مهمين في التصفيات لكاس العالم. عندنا presque ثلاثة ذوما وثلاثة اللي من بعدهم، ما فماش كلام، ما لازمناش نساوموا في حتى ماتش، لازمنا نربحوهم. التحقت بالمنتخب عندي نهارين، وتعرف معناتها الناس الكل مازالت تحكي على الخسارة نتاع البطولة العربيه، وقساو برشا على l'équipe. راهي نحب نقول راهي كرة سلة فيها الربح وفيها الخسارة، مش راهو لازم ديما تربح ومش لازم ديما تخسر. ساعات تخسر ب manière خايبة و finale اللي تقول هو ما تخسرش. كان جينا نقولوا احنا l'équipe كاملة رانا ما نخسروش، كان جات كان حطينا ثلاثة ولا اربع شوتات في الاخر راه score طلع 20 points. donc هذيك هي كوره، راه ساعات des petits détails نجموا يحكموا في compétition. الاولاد مازالوا معناتها متاثرين شويه، حاولنا نحكيو معاهم، حاولنا نلموا ال groupe معناتها. الحصة اليوم في القاعة اللي باش تتم فيها معناها المقابلات الرسمية هذه، حاولنا باش نحيو شوية تعب نتاع ال voyage بالنسبة للجوارات، حاولنا باش نتعودوا شوية بالسرسوات عن طريق des exercices de tir، خدمنا برشا quelques révisions tactiques، شوية معناها quelques mouvements pour de décrassage باش الاولاد ينحيو كما قلنا التعب نتاع déplacement نتاع البارح اللي ما كان ساهل. Donc ان شاء الله معناها مازالت لنا حصة غدوه زاد كيف كيف باش نكملوا نرشكوا فيها الامور بالكدا.